سلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. إخواني أخواتي، سعيد بلقائكم في حلقة جديدة من حلقات كشف الخبر، واللي إن شاء الله غادي نسلطوا من خلالها الأضواء على كل الزوايا ديال الخبر واللي كيروج في الإعلام الاسترزاقي الجزائري. صبناه في مواقع التواصل الاجتماعي المغربية. كاين العديد من المغاربة واللي كيشكوا في هذا الخبر، لأنه الإعلام الرسمي المغربي ما مساليش لهاد الترهات وهاد الخزعبلات ديال النظام العسكري الجزائري. الحرائق واللي كتعرفها المملكة المغربية حاليا، واللي الحمد لله طائرات ديال الكنادير استطاعت أنها تخمد الجزء الكبير منها. فهاد الإعلام مرة أخرى كيروج إلى أنه طائرة مغربية وأثناء محاولة الملء بالمياه غرقات. حقيقة أم زيف؟ غادي نطرقوا بالصور وبالحقائق وعلاش ستاند النظام العسكري الجزائري في هذه المعلومة، ثم اشنو قال او لا اشنو قالت الصفحة اللي سبق لها وروجات هذا الخبر في سنة 2020 وتم الإحياء ديال اليوم على أساس أنه هذه الطائرة تعطلت اليوم. واش فعلا تعطلات أو لا غرقات؟ علاش النظام العسكري الجزائري كيحب يوصل لهذا النوع من الأخبار؟ وعلاش دفع بمواقع التواصل الاجتماعي من خلال الذباب الإلكتروني ديالو أنهم يسوقوا لهذا الموضوع بشكل واسع وكأنه حقيقة؟ في هذه الحلقة غادي نشوفوا الأمور نقطة بنقطة، وغادي نضربوا للإعلام الاسترزاقي الكرغولي كل شيء في الصفر. حلقة جديدة من حلقات كشف الخبر، واللي إن شاء الله غادي نطرقوا بالشرح والتحليل لنقطة بنقطة كتعلق بهذا الموضوع. ما تنساوش إخواني أخواتي أنكم تسجلوا الإعجاب ديالكم بهذا الفيديو باش تكون هذه القناة وعلى غرار العديد من القنوات المواطنة سدا منيعا للرد على كل من تطاول على المملكة المغربية ونكشفوا الأباطيل والأكاذيب ديالو. وما تنساوش كذلك أنكم تخليوا لنا تعليقات ديالكم المتعلقة بخصوص هذا الموضوع. فشكرا لكم إخواني أخواتي مرة أخرى، وإلى التفاصيل. سلام الله عليكم وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. في البداية ديال هذا الموضوع نبغيكم فقط تعرفوا الحقيقة ديال مع من حشرنا الله في الجوار، كيف ما قال المرحوم الحسن الثاني رحمة الله عليه. سنة الفارطة لما اشتعلت نيران في جمهورية القبيل الشقيقة، ورغم أن العلاقات الدبلوماسية مقطوعة بين المملكة المغربية والجزائر بناء على قرار ديال الكابرانات واللي ما كيستاند على تشي دلائل، إلا أن المملكة المغربية كتفرق ما بين الشعب الجزائري واللي كتعتبره جزء من الشعب المغربي أو امتداد للشعب المغربي، والنظام العسكري الجزائري العجوز والمتغطرس. المملكة المغربية لما شافت النيران اشتعلت في جمهورية القبيل الشقيقة، فوضعات نراهن إشارة هذا النظام العسكري الجزائري طائرات ديال الكنادير المغربية المتطورة. وإن كان الشعب الجزائري كله لما شاف هذا النظام رفض هذه الخطوة اللي قامت بها المملكة المغربية، فانهال بالسب والشتم على هذا النظام. على أي حال، المملكة المغربية بهذه الخطوة الإنسانية وهذه الخطوة الحكيمة فأقامت الحجة مرة أخرى على النظام العسكري الجزائري. لكن اليوم أشنو وقع؟ اشتعلت النيران في المملكة المغربية في العديد من المناطق، إسوة بالعديد من المناطق في العالم، بسبب موجة الحرارة والتغيرات ديال المناخية اللي بقات كتعرفها دول العالم مؤخرا. هنا غادي نشوفوا الرد الإنساني ديال النظام العسكري الجزائري، غادي يسلط كل الأبواق ديالو وغادي نتشفاو في المملكة المغربية. سيروا طفيو العافية، بعدوا من السياسة، فينا هي الطائرات ديال الكنادير إلى غير ذلك. في الوقت اللي أقوى دول العالم لما كتعرض لهذا النوع من الكوارث الطبيعية، لأنه هذا كيدخل في إطار غضب الطبيعة، فيمكن لك تقاومه لكن ما ممكنش أنك تواجه مع الطبيعة. فعلى أي حال، الطائرات المغربية المجهودات اللي قامت بها القوات المسلحة الملكية فتعتبرت جهود جد معتبرة، واستطاعت أنها توقف العديد من الحرائق. وما طلبنا حتى شي واحد وما سعينا حتى شي واحد ومشيناش نقلبوا نكريو طيارة أو نطفيو العافية كيف ما كيدير النظام العسكري الجزائري بالسطيلات ديال الوضوء. ندخلوا لصميم الموضوع. بالتوازي مع هذه الموجة ديال الحرائق واللي كتعرفها المملكة المغربية، غادي ينشر الإعلام الاسترزاقي الجزائري وبناء على واحد الصفحة واللي الاسم ديالها مينا ديفونس
خبر اللي كيف ما كتشوفوا على الشاشه المفاد ديالو ان طائره من نوع الطائرات ديال الكنادير واللي كتمتلك المملكه المغربيه اسطول منها ربما 11 طائره، واثناء المحاوله ديالها ديال الملء بالمياه من احد السدود فغرقات. وكتقول هذه الصفحه بانه هذا النوع من الطائرات اللي كتمتلك المملكه المغربيه فكتعود لسنه 1994، في الوقت المملكه المغربيه توصلت بها الطائرات في الألفينات، أي أنها كلها حديثة الطراز. هذه من جهة. وقالوا بأنها غرقات، في الوقت اللي خصنا نعرفوا بأنه كل أنواع الطائرات المخصصة لإطفاء الحريق واللي كتاخذ الماء مباشرة من البحار أو من السدود أو من الأودية فهي مليئة من الأسفل ديالها بالوسائد الهوائية، ما عمرها غتغرق. كتغرق في حالة واحدة إلى تحطمات في الجو أو لا إلى تحطمات في الارتطام ديالها بالمياه. أما ما دامت مازال مجتمعة فما يمكنش لها أنها تغرق. فعلى أي حال باش تعرفوا أشنو وقع بالضبط في سنة 2020 كانت الحرائق في الأقاليم الشمالية للمملكة المغربية. إحدى الطائرات لما بغات تأخذ المياه فتعرضت لعطب تقني لا أقل ولا أكثر وتوقفات، وبقاو الطائرات الاخرين يملؤوا المياه ديالهم بشكل عادي حتى تم الاصلاح ديالها وباشرات العمل ديالها، وها هي اليوم من بين الطائرات اللي كتساهم في اخماد الحرائق اللي كتعرفها المملكه المغربيه. هذا الخبر واللي داولته الصفحه ديال مينا ديفونس على الفيسبوك، اللي بالامكان ديالكم دابا تدخلوا للفيسبوك وكتبوا مينا ديفونس وغادي نصيبوا الخبر وغادي نصيبوا بانه هذه الصفحه كذبات هذا الخبر لما تم النشر ديالو البارحه. فرجع نوضح لكم اكثر. فهذه الصفحه تناقلت هذا الخبر وحاولت، لانه كيف ما كان الحال كيبقى اعلام عدائي المملكه المغربيه، وعطى واحد المجموعه ديال الاشياء اللي خلات انها الطائره تغرق في الوقت اللي هي ما غرقات ما حتى شي حاجه. اليوم النظام العسكري الجزائري ومن خلال إعلام الاسترزاق الجزائري ديالو غادي يصيب هاد الصورة واللي كيف ما كتشوفوها حاليا في الشاشة، وغادي يعاود يسوق لها مرة أخرى، وغادي يقول بأنه هادوك الطائرات اللي كتمتلكهم المملكة المغربية فراهم مهترئين، ولما كيبغيو يعمروا الماء كيسقطوا الى غير ذلك، فبلاش منهم لاننا حنا الجزائريين ما عندناش الطائرات فمن ناقص رحنا بحالنا بحال المغرب. اي بعباره اخرى هذا النظام دائما كيحاول يحقق الانتصارات ديالو بالخساره ديال الجوار. ما قادش يخلق انتصار، ما عمره وصل الانتصار، لكن كيشوف بانه الانتصار لما الجار ديالك يخفق، وحتى الى نجحتي فمن النجاح ديالك كيصنع اخفاق فقط باش يسوقوا للشعب الجزائري الجوعان والعطشان واللي صراحه مضبع بكل ما تحمل الكلمه من معنى. وكان اعتبر اي جزائري واللي هي كل معلومات كنعطيها له وما قدرش يدخل الصفحه الجزائريه ديال مينا ديفونس ويتحرى هذا الخبر ويتاكد بانه هذا النظام العسكري الجزائري فهو نظام كاذب، فانا تنقول له تستحق ما يقوم به النظام العسكري الجزائري في حقهم، وتستحقوا الطوابير وتستحقوا الجوع والعطش وتستحقوا كل الظروف المزريه اللي كتعيشوا فيها اليوم. وبعد ما نشرات إحدى المواقع التابعة للنظام العسكري الجزائري واللي الاسم ديالها إيكو تيفي هذا الخبر، فالصفحة ديال مينا ديفونس خافت على راسها، لأنه من حق المملكة المغربية أنها تتابعهم. هادشي كاين القانون الدولي واللي كيحكم في هذه الأشياء. فغادا تخرج بعد ساعة أو ساعتين من نشر هذا الخبر، وبعد ما انتشار النار في الهشيم في مواقع التواصل الاجتماعي، وخرجات وكذبات كيف ما كتشوفوا في هاد الصورة. فقالت بأنه هذا الخبر واللي تم الترويج ديالو بخصوص الحرائق اللي كتعرفها المملكة المغربية اليوم فهو خبر كاذب، وهذا الخبر كيرجع إلى 2020. وعطات كذلك الرابط اللي كتشوفوه بالأزرق وقالت هذا هو المقال اللي تم النشر ديالو انذاك، وإن كان حتى هذاك الموضوع اللي تنشر في هذيك الوقيته فهو موضوع كاذب. قبل لا نساليو هذا الموضوع غادي نجاوبوا على جوج ديال الاسئله واللي كطرحها انت او لا انت بخصوص هذا الموضوع. اول سؤال، علاش المملكه المغربيه، علاش الاعلام عندنا غرقه ديال القنوات ما كيطرقوش لهذه المسائل وكيمشيو كيكتفيو فقط بالتفاهات؟ اخواني اخواتي، انا سبق وشرت في عديد المرات بانه الاعلام الرسمي المغربي عنده واحد القضيه مزيانه، انه ما كيهتمش لهاد الترهات والاباطيل ديال النظام العسكري الجزائري لسبب وحيد، انه الا اهتم حتى الدبلوماسيين والسياسيين المغاربه فغادي يزرعوا الحقد والكراهيه
عند المغاربه تجاه الاخوان ديالهم، وكان هضر على الاحرار من الشعب الجزائري ولو على قلتهم. هذه نقطه تحسب للدبلوماسيين المغاربه وكذلك الاعلام الحكومي. لكن النقطه الثانيه واللي صراحه نقطه ضعف، خصوصا لما كيكون واحد الخبر واللي كيكون مشكوك فيه، فالمواطن المغربي كيبغي يعرف الحقيقه ديال هذا الخبر، وما كاين ما احسن من الاعلام الرسمي لانه حنا اللي كنخلصوه من اموال الضرائب. هذا الشيء ما كيقومش به الاعلام الرسمي ديالنا، وكيهتم فقط بالترهات، وكتبقى مواقع التواصل الاجتماعي هي اللي كتوضح للمواطن المغربي الحقائق. بالنسبه للنقطه الثانيه، علاش الاعلام الاسترزاقي الجزائري كيسوق لهذا النوع من الاخبار، خصوصا الشق المتعلق بالكنادير؟ اول شيء، الجزائر اليوم عبد المجيد تبون وكل من يدور في فلكه هو الرئيس الفعلي للجزائر شنقريحه، فهما في واحد الورطه ما بعدها ورطه. العام اللي فات لما اشتعلت النيران في جمهوريه القبيله الشقيقه، واللي حنا عارفين شكون السبب، وعدوا الشعب الجزائري بانه ما غيوصل الصيف جيئا، اي هذا الصيف حتى غدا توصل الجزائر بسرب من الطائرات ديال اطفاء الحريق الروسيه، واللي غدا تطفي الحرائق في حالة الى اشتعلت. وصل الصيف، النظام العسكري الجزائري تفضح، ما كاين حتى شي طائره. مشاو عند روسيا، كرات لهم طائره واللي الثمن ديالها كيتقام بثمن شراء ديال طائره من نوع ديال الكنادير من احدث الطرازات، ما كتصلح لتا شي حاجه. وبقينا كنشوفوا كيف ما تداولوا الجزائريين في مواقع التواصل الاجتماعي انهم كيشدوا هذه الطائره كتوقف في احدى المطارات، وكيتم ملء الخزانات ديالها بمياه الصنبور. طائره واللي في العوض انها تنزل في سد او لا في واد او لا في بحر في 3 دقائق تكون عامره 6 طن او 12 طن. فهاد الطائرات الروسيه اول حاجه الخزانات ديالها كبار، فتقدر تستغرق 3 سوايع او 4 سوايع. وكأن شنقريحه يقول للشعب الجزائري موت يا حمار، تشعل فيك العافيه، وفي الاخر غادي نجيو نطفيوها باش نهزوك، وانت غادي تكون هذاك الساع تقرملتي. اليوم النظام العسكري الجزائري، خصوصا لما شاف بان المملكه المغربيه توصلت بدفعه جديده من الطائرات اللي تتصنف الرتبه الرابعه عالميا في الحصول على طائرات الكنادير الجد متطوره، فكيحاول انه يبخس من هذا العمل، ويحاول يسوق للشعب الجزائري المطحون بانه المملكه المغربيه كتشري الخرده في الوقت اللي بلادنا كتشري جديد. ما كاينش حاجه اسمها الخرده، وهذا الشيء راه الطائرات راه غير دخلوا ديروا الكنادير احدى الطراز في العالم، وغتسيبوا هذا النوع من الطائرات باسهل بحث على المحركات ديال جوجل. فكيحاول يوهم الشعب الجزائري بانه المملكه المغربيه واخا كتشري الطائرات فهي ما كتصلح لتا شي حاجه. وها هو المثال امامكم، طائره مغربيه من نوع الكنادير جات تعمر الماء غرقات. هذه مغالطة، هذه فضيحة من الفضائح اللي عودنا عليها النظام العسكري الجزائري. وإن كان ولله الحمد صبت بأنه في إحدى الصفحات الجزائرية، وأنا كنقوم بالبحث في هذا الموضوع، بأنه هناك جزائريين كيكذبوا الذباب الإلكتروني الجزائري وكيقولوا هذا الحادث قديم، لكن ما كيهضروش على أنها فقط وقع فيها عطب تقني ماشي غرقات. إخواني أخواتي، على ما تنظن بأنه كل الأخبار المتعلقة بهذا الموضوع فهي واضحة عندكم، وإذا كانت عندكم مزيد من الأسئلة المتعلقة بهذا الموضوع لأنني بحثت فيه بشكل كبير وكنحاول أنني نلخص، لأنه ما غيتسعش الوقت أنني نهضر لكم على الحيثيات والظروف من الأول إلى الآخر، لكن اللي نبغي نأكد لكم بأنه هذا الخبر ما منوش، هذا خبر كاذب، واللي كيحاول النظام ديال العصابة الحاكم في الجزائر ومن خلال الذباب الإلكتروني ديالو اللي مجند بالآلاف أنه يغزي مواقع التواصل الاجتماعي بالأخبار الكاذبة والمغرضة عن الحرائق اللي كتعرف المملكة المغربية حاليا، واللي الحمد لله تم الإخماد ديال الجزء الكبير منها، وكذلك من الطائرات اللي كتوفر عليها المملكة المغربية، واللي فقط التواجد ديالها في بلادنا فهو كيشكل ضربة وصفعة قوية على القلفادة ديال النظام العسكري الجزائري. وبغيت هذا الذباب الإلكتروني يمشي يتطرق لينا الشوهه واللي دار عبد المجيد تبون في هذيك الجوطيه اللي كانت في الجزائر، واللي مشى عند معرض ديال الامريكيين، معرض ديال بيع التراكتورات او الجرارات كل واحد باش كيعرفهم، وبارك يطلب فيهم انهم يبيعوا له الطائره ديال الكنادير ظنا منه بان الكنادير امريكيه، وكيخشي يدو في جيبه زعما انا عندي الفلوس نبيع نشري من عندكم دابا او لا نكريها، وكانها بلاد ما فيها ولا مسؤول بالقطاع ديال الحرائق الى غير ذلك. مهزله من المهازيل وفضيحه من الفضائح، واللي كتصدى لها قناه كشف الخبر بكشف الحقائق ديالها من الاول الى الاخر. شكرا لكم اخواني اخواتي، والى لقاء قادم بحول الله.